اهلا اهلينا وحبايبنا. اهلا وسهلا. والله احنا جينا مع الزومين مش تلاقيها. العريس ذات نفسه هو اللي اكد علينا ان احنا نيجي. وانا كمان باكد عليكم ان انتوا تيجوا. يا خبر ابيض، اللهم صل على النبي يا رز. ايه الحلاوه دي؟ كل مدى بتحلو عن اليوم اللي قبله. عشتي يا قبله. اياك السامعين يحسوا. عشان ابليس في الجنه. خشي. خش. زغرتي زغرتي يا رز. زغرتي زغرتي كده. يلا تعالوا. هنا يا مستر معتصم علشان مش هيحصل كويس. مين اللي جاب الرقصه في البرنامج بتاعنا؟ يا هانم يا هانم، انا ماليش اي ذنب. انتوا اخترتوا البروجرام واحنا متفقين على فقرات فقط لا غير. هي هتطلع دلوقتي وبعديها التورته وتلبيس الدبل والبوفيه اخر حاجه. انت بتجنني وتقول لي هي هتطلع دلوقتي؟ مين اللي جابها علشان تطلع دلوقتي؟ حافظ بينا قوي عم العريس. حضر لك حتة مفاجأة تستاهل بقك. بالنبي ايه؟ بص. يا نهار ازرق. انت ايه اللي خلقت لي الشمس هنا؟ جريني جريني جريني. المعلم سيد ويرور والمعلم مرجان سمك. وانت تعرف الاشكال دي مين؟ اشكال ايه؟ دول اهل حتتي القدام وجايين يوجبوا معايا. وايه نتايا دي اللي هو بيقولها؟ وانت الاشاره عندك ما لقطتش الا دي. سترك يا كريم. العب يا ويرور. رسنا بالظبط الدرايان. الله يخليك. سلع سلع سلع. احلى واجب لاحلى حبيب. يلا يلا بيتك بيتك بيتك.
ما انت بيت البحيرة. تفضل يا بنتي. تفضل يا عم. رقاصة يا عم. رقاصة تجيب رقاصة للواد نفسه يتوب وربنا يقبل توبته. انت ايه واخد توكيل ابليس في الدنيا؟ في ايه؟ في ايه الحق على اللي جايب رقاصة تفرفشني؟ قصدي تفرفشكوا. ده انا كنت هلقطها. تلقط مين؟ تلقط مين؟ حرام عليك يا اخي. تفرفشنا؟ قصدك تعجنن علينا؟ حرام عليك الفلوس اللي ضيعتها شقة عمرك على المسخرة وقلة الأدب. انت عايز تعمل فينا ايه؟ تخلينا احنا كمان نهج زي ما ابنك هج وسابك هنا لوحدك عايش في وسطينا؟ يا كبرنا يا قدوه ما تنطق يا عم. حرام عليك حرام عليك بقى. سيب الواد في حاله. حته سكره لا وايه حنين ورقيق وبصراحه ربنا بقى ادب واخلاق مفيش بعد كده. اديني مغامرات تشيب. انا عارفه ازاي الرجاله بيامنوا على ستاتهم. لا انا ليا معايا 4 سنين ما رفعش عينه فيا. قالك انها مستاهلة اعمى واللي على ستر واخدها عبيط عبيط. اصفى تكبير الدماغ والنعمة نعمة وافتكر يوم جاي يوم عرض الشريط. اللي قالك انها مستاهلة اعمى واللي على ستر واخدها عبيط عبيط. اصفى تكبير الدماغ والنعمة نعمة يا فتاح يا عليم تقل الحساب القديم. يا فتاح يا عليم تقل الحساب القديم. صفينا كلنا وسامحنا وهنرجع صوت سليم.